السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ غبرت عليكم شوية ولكن الظروف خاصه. اليوم انا رجعت معكم باش غادي نشارك معكم فيديو ديال الدجاج محمر من يد الطيابه ديال العائله، الطيابه ديال العائله. كتصايب احسن دجاج محمر بالدغميره غزال تبارك الله. غادي نخلي لكم رقم التليفون ديالها في صندوق الوصف والعنوان. انتي. السلام عليكم. السلام عليكم. بعدا انتي اختي، درنا هنا سكينجبير، البزار، خرقومة العرق، صبر حبوب، الهريسه، الضويمات. تقريبا شحال القياس؟ مثلا انت غادي ديري شحال من الضويمات هنا طير؟ 40 طير. شحال ما غديري من 40 طير؟ 50. 50. 50 طير. غنديرو ثلاثة الباكيات ديال الضويمات. اللون. ديال اللون. زيت. وغنديرو لالا نص رابعه ديال سكينجبير. ونديرو هذاك البزار ثلاثة ديال المعالق كبار. كبار، زيت. خرقومة العرق القياس اللي درنا في سكينجبير. اللي درتي في السكينجبير والبزار كديري في البزار اللي تندير فيه بالمعالق حيت حار. والقزبر حبوب جوج معالق ديال القزبر حبوب. صافي. عاد غنديرو الحامض مصير والثومه والربيع يطحن هادو بوحدهم. بوحديهم. هادي غير هادشي العطريه. كاين. دابا هاد العطريه غادي تخلطيها. والزعفران زغبه. الزعفران زغبه. الزعفران زغبه تديريه دابا ولا لا، حتى الاخر؟ دابا. دابا. تنسخنو تنحكو في العطريه كامل. دابا انت غديري هاد المقادير هادو غتخلطيهم مع القزبر ومعدنوس والثومه معدنوس والحامض مصير وعاد تشرملي انا ملي نبدا الدجاج. نشرمل عاد تبداي تشوف. صافي. هنا شدات القزبر ومعدنوس والحامض مصير والثومه طحناتهم في ال mixeur وغادي تزيدهم على ديك العطريه اللي هي دارت، ومن بعد غادي تبدا تشرمل الدجاج واحد بواحد. الصوت ديالها كان صداع وكانت الدنيا عامرة، ما قدرتش نسجل كل شيء، هي اللي تقول، قلت انا اللي نكمل معاكم. المهم طحنات هادشي كامل وكباتو على ديك العطريه وشرملات الدجاج مزيان، غطساتو في ديك التشرميله، غطساتو فيها. ومن بعد رداتو يطيب. هنا زادت الزيت البلدية، ما دارتش الرومية، دارت غير البلدية في الماكلة. صافي. وستفات الدجاج ودارت، خوات عليه ديك ليقامه ورداتو يطيب. البصله ما دارتهاش مع الدجاج حتى طيبات الدجاج كله كامل، حيداتو وعاد قطعات البصله ورماتها في الطنجره كطيب بوحديها باش ما تلصقش في الدجاج وباش تهبط. البنات اللي بغات العنوان ديالها راه كتسكن في تقدم، انا غادي نخلي لكم العنوان ديالها ورقم التليفون، وراه كتمشي عند الناس. الطياب ديالها خطير، راه الريحة ديال الطياب ديالها كتضرب من راس ديال الزنقة. ها هي الدجاج هنا حيداتو وفرشات ليه واحد الازار وتتحطو تما حتى ينشف باش تقليه في الزيت. هنا ها هي البصله رماتها. صافي. هنا كتدغمر في البصله، المريقه ديالو كتدغمرها، كتبقى تحركها حتى كتدغمر. وبالصحه والراحة. ها هو الدجاج محمر جا خطير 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 خطير، المذاق ما نعاودش ليكم.